يقول المكان البي ختلنة من المطر. الله. المكان البي ختلنة من المطر، مثل تخشع من تمر انت عليه. انا مو بس اخشع، اعتبره امام حنة ودموع وعلق حطيت بيه. كل حنينة عنه لمو كل خميس، الناس تمشي الكربلة وانا اعتنيه. زيارة ما مقبولة يصرخ منا روح، اش مال اقول مو يقتسل بينا. وابدا غشم روحي ما يقبل شجاع وادري يقبل من نمر الاثنين. يا براءتنا ووقتنا المو بريء، ويا صدق كلماتنا ويا ويننا. فقرة إن حتى ما نعرف نبوس ومن وقفنا بسدة طلعت عيننا. بينا كانت مستحت رجف الجفوف، تقاودينا يلا ثبتناهن. وبس عصافير الله شرحنا الدروس، تزاققن وبسرعة قلدناهن. خذنا بس البوسة خلينا اللي يفيد، هواي عدهن عبر ما خذناهن. احنا هسه بقصر ما نتمم زواج وهن عش يجمعهن بدنياهن. احنا ننقل ناس للخطبة وتخيب، وهن بس الغزل يمشي وياهن. وما يخونن ما يتشمتن باللي يطيح، العود الله بلا عقل سواهن. واهلي واهلك بالذهب يتناقشون، وتوقع النقمة على راس الفقير. انا رايد زندك يشبعني نوم والعن مخداتهم ريش وحرير. اهلي واهلك بالذهب يتناقشون، وتوقع النقمة على راس الفقير. انا رايد زندك يشبعني نوم والعن مخداتهم ريش وحرير. وانا مو تعبان وضع شويه زين، لكن اهلك ما يقنعون بامير. ومن يزوجونك على سنة الرسول، والرسول بنفسه عايش على الحصير. احتالوا انغروا علي بس ما حكيت، خلوا الحق باطل بعيني يصير. فتت ما سلمت شي يتكبرون، وهم صاحوا عم بس الله الكبير. اخذوك منه وبالمبادئ غيريت، الخسر مثلك عود خيفيد الضمير. وكل شي ما يلقى اليمر على التالي. ليش الماخذك من عنده مو مر على خير. سلامتك.